عندنا non، عندنا ال partie اللي كتبان لينا هي l'HTML، وعندنا la partie اللي كي traite les données هي ال PHP، وعندنا les données هم يعني les données eux-mêmes، يعني هما داكشي اللي stocké عندنا في ال MySQL. Donc حنا ملي كنبغيو نصاوبو une page web، سالينا ال Camtasia صاحبي. Okay، شوف، no no، كيف ما قلت لكم، عندنا حنا ملي كنمشيو، ملي كنبداو كندخلوا، كنبغيو نقادو une page web، كنقادو هذاك الشيء اللي كيبان لل utilisateur، ياك؟ اللي الا لاحظتوا قادينا مثلا في الاول قادينا ال préinscription او ال CV مثلا، نقولوا حنا ال CV اللي ما فيهش traitement de données، un CV قادينا. دابا بحال ال résultat، بحال ال résultat. اه، حنا كنقادو un résultat اللي كتبان للناس، ياك؟ كنقادوها .html. بحال كاين résultat، كاين résultat، كاين formule وكاين données. Résultat هي l'accueil اللي حنا كنشوفو، les formules هما اللي كاينين في l'HTML، وال données هي اللي كنخدموا بها في ال PHP، الا كان عندي الحق، sinon شوف. لا، ماشي ال données، ما كايناش في ال PHP ال données، شوف. لا، ال données في l'HTML. لا، خلي ال partie données ديال l'HTML خليها. حنا دابا انت كتهضر على ال formulaire ولا ال préinscription، يعني داكشي اللي دخل لينا l'utilisateur، ياك؟ هادشي كنهضر عليه انا، باقي كنهضر غير السطحي، يعني كنهضر انايا غير في une page اللي مصوب ب l'HTML مثلا. هاد le fichier هذا، هاد le fichier هذا اللي كيبان لكم دابا، ها هي كتبان لكم application.html، هاي هادي فيها مقاده ب l'HTML. الا جينا لل code source ديالها راه غتبان لك بانها c'est HTML. هذا راه كيبان لك CSS، ال CSS ديالو، فهمتي؟ Basique، يعني مكتوب هكذا، كيبان لك مطابي عادي، ياك؟ ولكن انا اشنو بغيت نقول لكم؟ بغيت نقول لكم هو ان une page مقسومه، عندنا ال partie اللي كتبان و partie ديال ال traitement des données و partie stockage de données، donc ثلاثة ديال الحوايج، ياك؟ سمعتوني؟ Oui خويا، كنسمعوك. وانا متبعين معاك، سير. Donc بالنسبة لينا حنايا، ملي طلب منا ال prof نصوبو QCM، كدير واحد الورقة وستيلو، اشنو غادي يبان للناس واشنو خاصو يتستوكا. هادو بحال كتقاد كت analyser نتايا l'objectif، اشنو غادي يبان للناس واشنو غادي تستوكا عندنا في la base de données. كاين مثلا كان بامكان ال prof يقول لنا بانه بغى يتستوكاو مثلا من غير السمية وال CNE وما نعرف اش. بلاتي، شكون اللي باقي ما دخلش؟ غزلان. صافي، كلشي داخل، d'accord. كان بامكانه مثلا يقول لنا بانه بغى يتستوكا من غير le nom، le prénom، CNE، يتستوكا مثلا حتى la date naissance، يدخلهم l'utilisateur وغادي يتستوكاو في la base de données. Mais هو اقتصر لينا على ثلاثة د الحوايج: le nom، prénom et CNE، et les réponses ديال les questions. Donc بالنسبة لينا حنايا عرفنا بانه عندنا le nom، prénom، CNE، ماشي؟ Voilà، le nom، prénom، CNE، هذا معاوده le nom معاود جوج مرات، et les réponses. صافي، هادشي اللي بغينا. Donc حنايا ملي حنا عرفنا بان بغينا nom، prénom، CNE، يعني عندنا مثلا 4 ديال les questions، خاصني نوجد لهم البلايص فين غيتستوكاو. هذه هي الاولى، كنخدم مرتاح. راه كنشوف الاخوان، الله يجازيكم بخير. حاولوا تتبعوا معايا وداكشي اللي غادي نديرو حتى نتوما ديروه. هاد ال page اللي غتبان لكم هنايا، بحال تقول مثلا انايا وجدتها في HTML، يعني راه كنظن بان اغلبكم قادر يوجد هاد ال page هادي في HTML، ياك؟ باش ما تخلعوش، حنا درناها غير بحال نقدروا مثلا نقولوا هذه une image ديال داكشي اللي وجد لينا ال prof ولا داكشي اللي كان دار معنا، sauvegardيت هاد l'image وبديت خدام عليها، صافي. واش متبعين معايا les amis، ياك؟ Oui، متبعين معاك، متبعين معاك جواد. نعمان راك هنا، نجوى، عمر. بالنسبة لعمر كنظن راك فايتني. خير الله جواد. D'accord. Donc بالنسبة لينا حنايا هنايا في هاد ال QCM هذا، اشنو مطلوب منا؟ قلنا مطلوب منا اننا غنستوكيو. انا مشيت للاخر، علاش؟ حيت هو البلاصة فين غادي غيتستوكاو les données. اغلبية كيلقاو فيها مشكل، هو انهم كيمشيو كيقادوا les pages وكيقادوا الكود وداكشي كامل، وملي مثلا كيكليكي على envoyer ما كيتستوكاوش les données، واغلبيه كيلقاو بان la base de données ما كايناش او لا ما مقاداش مزيان. Donc انا بالنسبة ليا كاش كندير؟ كنبدا من la base de données، علاش؟ كنتهنى منها وكنحطها à part. بالنسبة لينا هنا غادي نكريو واحد ال base de données، ياك؟ عندكم كاملين هنا les amis، واش عندكم EasyPHP ولا عندكم XAMPP؟ XAMPP، XAMPP. عندك XAMPP. XAMPP. ربيع عندك XAMPP، زيد les autres. انا عندي Easy. عندك EasyPHP. حتى انا عندي Easy. عندي XAMPP، Winamp وال EasyPHP جواد، توكل على الله. صافي، c'est bien، c'est bien، c'est bien. اقضي. واخا. بحال بحال. بحال بحال. كل واحد منين كتدخل l'administration ولا la gestion ديال ديك الحاجه. Par exemple EasyPHP راه كتدخل من تكليكي à droite هنايا وكذا، هذا لا، هذا كتدخل من هنا وكدير admin، كيخرج لك مباشرة l'administration ولا لا phpMyAdmin. صافي les amis. Donc بالنسبة لينا حنايا غنكريو une base de données. هاد la base de données غنسميوها test. عارفين كيفاش تكريو la base de données؟ كنجيو هنايا وكنديرو nouvelle base de données وكنعطيوها le nom، par exemple نعطيوها QCM مثلا، نعطيوها QCM. ها هي، ها la base de données سميتها QCM تكريات. شنو سميتو عافاك كتجاوب؟ شنو هو؟ هذا اللي خدام فيه. انا دابا خدام ب XAMPP. D'accord. Donc الا بغيتو ها le lien ديال XAMPP، XAMPP، ها la page télécharger، ها هو la dernière version اللي كاينه دابا هي فين هي؟ هي هادي. اللي عنده 32 خصو يقلب على ديال ال version ديال 32. راه بحال كاين انا ما كاين عنديش 32. 64. كاين 32. راه المهم ماشي شي حاجة اللي صعيبه، موجوده. غير هو واحد ال remarque، بنادم اللي installer XAMPP خصو يديزانستالي EasyPHP، حيت كان وقع ليا داك المشكل اللي عقلتها جواد، فاش انستاليتهم بجوج ما اييه، surtout واحد الا فيهم كانت، surtout الا كان EasyPHP كيتلونسا directement، يعني اوتوماتيك، غادي يوقع لك واحد ال conflit الا درتي localhost باغي تخرج la page web، ما يمكنش EasyPHP ملونسي un serveur في واحد البلاصة وب le même واحد le code كيتسمى ال port، حال واحد ال port، وال XAMPP حتى هو حال le même port، فهمتي؟ غادي يوقع واحد ال conflit، ما غاديش يخرج لك la page، donc c'est mieux. شوف جواد، راه واخا يكون واحد فيهم طافي، الاخر راه تيتبرزط مع الاخر، واخا يكون غير installé في ال PC. كيديرونجي، لا، كيديرونجي. لا، ماشي ولا بدا. انا دابا عندي EasyPHP هذا العادي، كيديرونجي. وعندي الان ها هو الاخر. 17 حتى هو محطوط installé ولكن ما مخدموش. ها هو غيبان لك كاع فيه كاع les données، فيه كلشي وما مخدموش، انا ما ملونسيش، فهمتي؟ يعني ما كيخلقش لك مشكل كبير الا كان ملونسي، يعني خدام exécuté، راه كيحل des ports، فهمتي؟ كيكون عنده problème، كيخلق لك problème. Bon، انستاليو XAMPP، راه انا بالنسبة ليا لقيت فيه راحتي، والاغلبيه اللي خدموا به لقاو فيهم راحتي. ما عليناش، نكملوا. كيف قلت لكم، l'administration ديال ال base de données راه هي هذه، هاي كتبان لكم MySQL admin، هكذا كيتحل عندك بي اتش بي ماي ادمين. شنو هو phpMyAdmin؟ هو l'outil ديال la gestion ديال MySQL، le serveur MySQL، le serveur local MySQL. صافي les amis، donc حنا كرينا une base de données سميناها QCM، هي هادي، وغادي نكريو une table، ياك؟ هاد la table هادي باش غادي نكريوها؟ زعما شنو غادي، شنو هما les chiffres، شنو هما les colonnes اللي غادي نحتاج؟ مني غنجيبهم؟ غادي نجيبهم كيف ما قلت لكم من la partie l'analyse اللي درت انايا. L'objectif، شنو هو l'objectif عندي انا هنايا؟ بحال دابا كيبان لكم هنايا عندي nom، نقولوا عندي deux noms، عندنا nom prénom، ولا نقولوا شنو نسميوها؟ نسميوها CIN، نسميوها CIN باش ما تبرزنيش. نسميوها CIN، هادي CIN. دابا انا شوف، انا سبقت غير هادي، سبقتها باش voilà actualiser. هاي عندي CIN وعندي nom، عندي prénom، عندي CNE، وعندي question 1 و question 2، question 3، question 4. Donc عندي 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 ديال les champs، ياك؟ جواد. Oui. جواد، دابا كيفاش انت كتموديفي مثلا داكشي اللي في l'HTML وكتشوفو ديك الساعه؟ انا ما كيطراش ليا بحال هكا، خاصني كل مرة ندخل لديك، ندخل زعما ال web local وندخل le dossier ومثلا نسميه contact PHP، ندخل ليه عاد نشوف اش طاري ونرجع ونموديفي ديك واخا. ال codage. انا شنو درت دابا؟ نكوبي داكشي ونكولي في ديك ال dossier. واخا، انا شوف شنو درت اخويا. ها انت، هذه هي la page اللي انايا اللي انا بغيت اللي عندي هنايا في QCM 3، ياك؟ ديال l'index. واخ، انا بغيت مثلا ملي بغيت نموديفي هاد le nom هذا، ولا نقولوا مثلا بغيت نموديفي هاد ال question هادي، question 1، واخ، ياك؟ انا هنايا انا حال déjà حال QCM 3 اللي و l'index ديالو هو هذا، ياك؟ زيد. تبع معايا، انا هاد question 1 ها هي هادي. جيت لهنايا نطابي مثلا بحال هكذا. شي حاجه. Contrôle S، درت ليها l'enregistrement وجيت لهنايا ودرت actualiser، ها هي. ما كاينش حاجة غريبه، فهمتي؟ ساهله. لا، حين دابا فاش مثلا انا نصايب واحد ال dossier بحال مثلا نصايب فيه واحد ال index مثلا داير فيه contact.php، فما كيطلعش لي على شكل page، غتكون لها page Chrome، تطلع لك على شكل بحال نقول سميتو codage مكتوب، خاصك تدخل ال web local. راه انا داخل ال web local، داخل ال web local. فهمتي؟ ها الويب هو هذا، غير هو هاد ال système كنت داخل لها déjà بحال هكذا، فهمتي؟ يعني اش بقى ليا؟ بقى ليا ملي غنموديفي انا هنا في le code ديال هاد la page هادي وغنسوفغاردي هذاك le fichier، يعني غندير ليه enregistrer، كيبقى لي غير ندير actualiser، راه كيتاكtualisa داك ال contenu ديالو. اه صافي، فهمت. و surtout حنايا خدامين في ال PH في ال HTML، donc ال HTML راه ما كيحتاج بزاف ديال الخدمة بالنسبة ليه، راه بصح. code، contenu غيبان، صافي، هادشي اللي كيحتاج، c'est bon. اه، مزيان. واخا، نكملوها الاخوان. كما قلت لكم حنا شنو عرفنا هنايا؟ عندنا 8 ديال les champs، ياك؟ راه شوف، حاولوا. كيف ما قلت لكم، الورقة والستيلو، اشنو محتاج، اشنو باغي يبان، اشنو محتاج، اشنو باغي يبان، اشنو محتاج، فهمتي؟ يعني هنا بالنسبة لينا حنا هنايا عندنا 8 ديال les champs اللي خاص les données ديالهم غيتسوفكارداو عندي في la base de données. Donc مشيت هنايا وغادي نقول ليه هنايا عطيني 8 ديال les champs في la table، اش غنسميوها؟ Résultats. ياك متبعين معايا؟ Oui. Oui، متبعين متبعين. اه، معاك معاك. انا دابا انا غادي، ياك الا مثلا وقفت شي بلاصة اللي شي واحد وقف في شي بلاصة اللي كان فايت واقف فيها يكمل، يعني يبدا معايا. Oui جواد، oui جواد، عرفناش هذا. نعم. الصوت ديالك كيبقى يتعاود عند شي واحد. الو. Oui خويا، دابا مزيان. Donc غن exécuter هاد، راه في الحقيقة راه هادي راه une requête SQL، فيها الا جيتي زعما ترجمها راه فيها create table سميتها résultats و les champs ديالها 8، ياك؟ Oui. هاي هو مترجمة في affichée بهذا الشكل هذا. سهلين علينا. مسهلينها علينا. اما راه شحال هادي كديرها create هنايا. SQL. SQL طاق هي بحال هذا الشكل هذا، create، فين هي؟ هي create table تا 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 وتا غادي معاها و point virgule تزقلها ولا virgule تزقلها ما غاديش ت exécuta ال commande. مشى الكل. مشى كلشي. Donc OK، شريف فين غادي؟ QCM QCM، لا ماشي انت، QCM هنا résultats 8. Les champs اللي عندنا الاخوان شنو هما؟ عندنا في الاولى CIN. هنا بلا ID، ياك؟ لا، درتها بلا ID، انا عاد داكشي اللي دار عنديش ال prof. بزاف ديال les tables. انا راه غادي معاكم les amis بداكشي اللي طلب منا ال prof، راه ما غاديش نزيدو شي حاجة خارقة للعاده، les étapes اللي قال لنا ال prof، ياك؟ لكن غادي دابا نديرو شي حويجات. هادي كيكون غير في الطابلو ديال phpMyAdmin، ما كيكونش في سميتو PHP وديك ال confirmation connection، ما كيكونش فيهم ال ID، كيكون غير في هاد ال table باش يحدد لك شمن رقم نتايا، ياك؟ باش يعرف يفرق بين حاجه اخرى، هاد بالنسبة هاد la table هادي دابا مثلا ولا هاد l'exemple اللي قال لنا ال prof راه فيه des inconvénients. بحالاش؟ بحال مثلا يقدر واحد مثلا شكون غنقول؟ نقول Sécurité. ياسين، نقولوا مثلا ياسين سحنون غادي يقدر يدوز 3 المرات هاد ال QCM، واش فهمتي؟ يدوز المرة الاولى وغيجيب zéro، يجيب حتى réponse ما صحيحه، وغادي يعيط على عمر وغادي يقول ليه اش درتي في ال question الاولى، اولا غيقول لعمر هاك شوف دخل جاوب لي انت في بلاصتي. Donc question sécurité راه ما كايناش في هاد ال QCM. Mais الا عرفنا كيفاش نصاوبو QCM واخا ال sécurité فيه ناقصه، راه من هنا للقدام نقدر علاش؟ حيت كيفاش شنو هي la sécurité؟ ال sécurité هي انك كطيح في واحد ال faille وكتقلب على كيفاش ما تطيحش فيها، واش فهمتي؟ ولكن ما يمكنش لك تقلب على كيفاش ما تطيحش في واحد ال faille وانت ما طيحش فيها، واش فهمتي؟ يعني الاغلبية ديال الناس اللي بداو في الاول وايامات الجاهلية ديال l'informatique راه اش كانوا شبعانين failles، شبعانين القوالب، فهمتي؟ Donc حنا بالنسبة لينا حنا هنايا غادي نبداو à zéro، غنبداو بواحد le site اللي على قد الحال، باغيين عاد نتعلمو. الا تعلمنا كيفاش نليو l'HTML مع ال PHP مع ال MySQL. راه الخير والبركه. من هنا للقدام غادي نبداو نتعلموا القوالب، صافي. وتقدر دير mot de passe la table، la base de données ديالك. ما سمعتكش اخويا، سمعتكش. قلت لك واش تقدر دير mot de passe، زعما ال password لل base de données ديالك اللي صايبت. اه، ماشي la base de données بوحدها، تقدر دير mot de passe لل serveur كامل. اه، مزيان هادي. بحال دابا بالنسبة لينا حنا هنايا راه خدامين ب l'utilisateur root وال mot de passe والو. والو. ولكن راه voilà. خدامين على ال local، ما تنساش راه هاد السيد هذا اللي باغي يدخل لك مثلا لهاد la base de données راه خاصو يكون مكونيكتي لل PC ديالك اولا، مكونيكتي لل PC ديالك، وحاجه اخرى خاصو يدخل غير من 127.0.0.1 ولا localhost. وهذا ما باش تدخل ليها راه خاصك تكون انت اصلا عاطيه l'accès باش يدخل ال PC ديالك، donc ما يدخلش لك، فهمتي؟ اه، فهمتك. سير كمل. نكملوا الاخوان. عندك ال cin، ياك؟ ال cin اش من type؟ varchar. غنديرو مثلا الناس السقرامه ما يهضروش معايا، انا راه ما عنديش مع التسقريم، راه كنعطي العصير ما كنتسوقش. donc 50، ياك؟ اشنو عندنا اخر؟ عندنا le nom varchar حتى هو 50. زيد prénom varchar. حاولوا واحد القضيه، les accents راه اعداء، ماشي ما غنقولش اعداء، عندك les accents، عندك les points، عندك les espaces، هادو حاولوا ما امكن ما تستعملوهمش في MySQL، كيخلقوا des problèmes من هنا للقدام. donc من الاحسن ما تستعملش les المهم علاش؟ حيت هو اصلا مصوبه ب l'anglais، ولا كتلقى مثلا ما غاديش تخدم لك، غيوقع لك problème من هنا للقدام. donc من الاحسن بلا ما تستعملو. اش قلنا؟ عندنا ال cin، le nom، prénom، CNE، ها هو varchar 50، ياك؟ وعندنا ربعه ديال les questions، ياك؟ متبعين معايا؟ oui. donc question واحد غنسميوها بحال هكذا، question واحد، كاينك question هكذا واحد، ويلي، question واحد حتى هي varchar، نعطيوها 10. Quest deux varchar نعطيوها 10 حتى هي. Quest 10، وهنايا quest هادي 3 وهادي 4 varchar 10. Donc هنا la base de données ديالي مقاد واجده. واجدة لاش؟ واجدة l'intégration، يعني واجدة يتحطوا فيها des données. L'objectif ديال les données اللي باغيين يتسوفكارداو عندي وجدت لهم l'espace ديالهم. انا علاش كنبدا كما قلت لكم ب la base de données؟ ما كنبقاش نرجع ليها الا باش نشوف les données اللي تستوكاو فيها، او لا باش نقدر نرجع ليها باش نشوف les noms، ياك؟ صافي. Donc هنايا غندير enregistrer. ها la table ديالي résultat فيها واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية ديال les champs، كل champ بسميتو. مزيان؟ Oui، مزيان هذا. D'accord. ارا ليا la partie اللي باينة للناس فيها هادشي، اولا نشوف واخا خلينا هنا. Donc هنا بالنسبة لي هنايا عندي واحد le tableau، ياك؟ هاد le tableau فيه cin، هنايا le type est type texte. ياك؟ معايا الاخوان، ياك كاملين؟ هي. باش تتبعوا معايا، شوف، انا غادي نعطيكم واحد le lien. شي واحد مخدم المايك وتبقى يرجع الصوت. شي واحد مخدم حتى التليفون و PC، d'accord. غنعطيكم le lien فين؟ من هنا، index فين؟ هنا QCM 3.rav. هاد le fichier هذا اللي خدام عليه انايا هو هذا. وصلكم ياك؟ شفتوه؟ انا ما تقراش عندي. حيت point rar. Télécharge، راه غتلقاه téléchargé directement، غادي télécharger لك وغتلقاه خاصك يكون عندك téléchargé. WinRAR. صافي، ها صغيور دغيا غي télécharger. Donc حنا بالنسبة لينا غنبداو في الكود، في ال codage. ال codage شنو عندنا؟ الدراري، télécharger لكم ولا لا؟ جواد، انا شنو ما لا، لا. بغيتش télécharger؟ كيبقى لنا page blanche. ولكن راه كيدوز لل téléchargement، non؟ لا لا، ما واخا، انا نعطيه لكم في ال groupe في واتساب. ها هو. شوفوا من واتساب. جربوا من واتساب. ما بغاش. اللهم ان كان. انا téléchargé. Téléchargé ليك. انا ما téléchargeاش ليا، تخرج لي غير page. اللهم ان كان سحرا. صافي، انا téléchargé. خويا ربيع. Oui خويا. الصوت كيتعاود عندك. يلا يلا. كيتعاود عندك. دابا مزيان. صافي les amis، ياك توصلتو به؟ هاد le fichier هذا اللي صيفط لكم هو هذا، هاد QCM 3، ياك؟ هو هذا. اشنو فيه؟ والله فيه 3 fichiers. ها هو ال dossier فيه 3 fichiers، ها هما، شفتوهم؟ انا بالنسبة ليا مثلا الا بغيت نخدم هذا، اش غادي ندير؟ غادي نشدو بحال هكذا، ها هو، ونحطو هنا. هو اللي كان عطانا سميتو نعمان شحال هذا ديال contact و confirmation connexion، ياك؟ لا لا، هذا هو le fichier، هذا هو. شي حاجة هو اخرى. ال QCM اللي خدام، هذا، شوف كي دابا هذا ال QCM هذا. اه، هو هذا. هو هذا. Donc انا غنشد هذا le dossier هذا بحالكم حتى نتوما غيتوصلوا به هكذا. اش درنا؟ درت ليه l'extraire هنايا، وغندير ليه بحال هكذا copier، وغادي نمشي ل htdocs ديال XAMPP. ها هو، شفتوه فين كاين؟ كاين في poste de travail C XAMPP htdocs، وهذا déjà كاين هنايا 3. غادي نسميه، نخليو هذا. نديرو coller هنايا، غيقول لي un autre fichier me décider. لا، ماشي انت، remplacer. وايلي، واخا غنبدل ليه le nom، نسميه مثلا QCM، نحيد هاد 3 هادي، هنا كاين déjà QCM، نسميو QCM 4 هكذا هكذا، copier، طاق طاق، هنايا coller. هذا هو QCM 4. Donc حطيتو htdocs. الا جيت هنايا localhost، هو طلع عندي ال QCM 4، غادي يبان لكم بحال هكا، ياك؟ كاملين بان لكم بحال هكذا؟ اه، مزيان. Oui، ما طلعش لي انا داك اللي صيفطتي، ما بغاش يطلع ليا في. شنو ما بغاش يطلع لك اخويا ربيع؟ هذاك اللي صيفطتي، واخا téléchargé تو ما طلعش ليا، فهمتي؟ RAR، ما عرفتش المشكل فين كاين. ما طلعش لك point RAR؟ لا، طلع point RAR، ولكن شنو غادي ندير ليه باش يتحل؟ باش يتحل double clic عادي. ما كيخدمش. واخا clique عليه ب droite ودير ليه بحال هكذا، خير. صافي. شنو درتي لي دابا؟ Cliquer عليه بال droite. غتبان لك شي extraire تماك، لا؟ لا، ما كايناش. Donc راه ما باش téléchargeاش. نحاول معاه واش هي téléchargeات، ما عرفتش علاش. Bizarre. واش كلشي téléchargé ليه؟ لا، انا ما طلعش لي. Problème، ما بغاش يتقرا ليا. واخا. أنا انا بغيت غادي تقرا ليه. انا غنحطو عندي. اه، حتى انا ما تقراش ليا. واخا. ما طلعش سميتو. انا غنحطو عندي في ال Drive، بلاتي بلاتي، تسمحوا لي واحد الدقيقه. راه صيفطتو لكم دابا في واتساب، شوفوا واش غتقدروا téléchargerيو، درت جديد. اه، مزيان، احسن. انا راه مشات ليا من بالي اخويا نعمان نصيفطو في واتساب هكا، والله العظيم. اه، صافي. دابا مزيان. نعمان المنقذ. صافي، طلع دابا. صافي، donc دابا إلا ما غتحطوه في htdocs. بلاتي نتبعو معاك دقة دقة، نهزو copier، نمشيو عند XAMPP. XAMPP، XAMPP، XAMPP. اه، واللي عنده EasyPHP يدخل www. اللي داخل اللي voilà، اللي عنده EasyPHP راه ما غاديش يخدم به اصلا. علاش؟ لان فيه واحد l'étape هنايا MySQL query وداك الشيء، ما غيعرفوش EasyPHP. جواد، خصك ماشي بحال بحال. جواد، خصك ت modifier هذوك اللي سميتو باش يقدر يخدم لك، حتى نتايا يقدر ما يخدمش. شنو هو؟ ما فيهاش ديك ال partie ديالك. اش من partie؟ دخل confirmation. اه، لا، باقي ما غاديش نخدمو دابا. دابا الا وركت راه ما غاديش يخدم. شحال اللي غادي حتى واحد ما غيخدم به. غيكونوا متاكدين ان، علاش؟ لان حنا عندنا des champs، عندنا des tables، عندنا une base de données، باقي ما درناش حتى شي حاجه في ال partie code، واش فهمتي؟ D'accord. صافي، ياك؟ صافي اخويا جواد، دابا غنهزو نديو ال htdocs، ياك؟ HT بزاف. docs، حطوا لي انا في ن copier و HT تما. docs، دير لي بحال هكذا، دخلها بهذه الطريقه. هذه فين هي؟ Localhost هو هذا. بغيت انا تبان لك مثلا QCM هنايا، وغدير لها هكذا، غيبان لك هادشي. حنا خدامين غير باش غادي يبان، باش غيبان لينا. صافي. صافي، كلشي بان ليه هكذا. Oui. اصدقاء، les autres؟ انا ما كنتش متبعة مع قبيلة شنو كنت درت. كنت مخربقه مع ايا حنا دابا راه صيفط نعمان واحد le fichier في واتساب، واحد le fichier .zip، ياك؟ الا كان ممكن télécharger وغادي الي point téléchargيت، oui. téléchargيتي، donc غادير ليه extraire، يعني غادي يولي عندك على le dossier QCM وغتشديه غتحطيه في ال htdocs. يعني htdocs هو le fichier public ولا باش نسميوه public، اييه، ديال le serveur web اللي عندنا XAMPP. حنا عندنا XAMPP، ياك؟ خدامين ب XAMPP. Donc غتمشي لهنايا htdocs هو هذا، وغنحط le fichier QCM اللي هو انا عندي QCM 4، هو هذا بهذا الشكل هذا. صافي. منير، درتي ال index، درتي required input؟ ما سمعتش. باش كلشي les champs كاملين. قلت لك واش درتي les inputs required؟ ما سمعتكش اخويا، والله ما كنسمع، الصوت كيمشي وعاود كيجي. لا، سمعني دابا؟ اه، دابا مزيان. قلت لك واش درتي required في ال index؟ اه، فيهم كلشي. هذوك les balises input؟ اه، فيهم كاملين. علاش ما يمكنش لي انايا واحد غادي يدير لي مثلا يجاوب يعمر لي، voilà. يجاوب وبلا nom بلا prénom. خلي السؤال صح. جواد، انا ما طلعش لي هكا اخويا، انا مسمي QCM 3، ما طلعش ليه. شنو نسميه انت؟ QCM 3؟ واخا، ادخل localhost، شنو كيبان لك في localhost؟ هنايا كاين dashboard، كاين IMG، كاين شي لعيبات كنت حاطهم déjà انايا، كاين XAMPP، كاينه BITNAMI. واخا، انت قلتي Favicon. عندك، شوف، تبع معايا، غدير localhost غدير دابا انا حاطو، بلاتي بلاتي، دابا انا حاطو في htdocs، ياك؟ htdocs غنحطو. اه، حطو وسط htdocs. حطيتو من وسط htdocs. بحال هكذا. QCM 3. بحال هكذا. بحال هكا، QCM 3. Donc غادي تمشي. ولكن انت طالع لك dossier، انا طالع ليا. اش طالع لك؟ سميتو format zip بحال صيفط لينا. واخا. صيفط لينا. طالع لك بحال هكذا، ياك؟ لا، ماشي هكا. ها شوف عندي انا، ها هو كاين واحد لتحت فوق من README هادي. لا، ما طالعش ليا بحال هكا، لا. Zip، واخا، ماشي مشكل، غدير لي extraire. Zip. دير لي بحال هكا، شوف، extraire. Extraire to، اها. صافي ولا دابا؟ Extraire to، ياك؟ هنايا ندير لي extraire. C'est bon. C'est bon، بلاتي نشوف. Localhost. صافي، مزيان دابا. صافي، d'accord. Donc حنا بالنسبة لينا اش كنخدمو ملي كتدخل un dossier localhost بحال هذا الشكل هذا؟ اي dossier كيبان لكم هنايا، اي dossier كيبان لكم هنايا، مثلا QCM، QCM، QCM 2، dashboard، email، image، اي dossier كتدخل ليه هنا، par défaut ربيع. Désactivez les micros. جواد، اسمح لي. Désactivez le micro باش نقدروا نسمعوا، الله يخليك. ربيع، صافي، c'est bon، صافي les amis، غنتبع معاكم. كيف قلت لكم، اي dossier، non، اي dossier كتدخل ليه فين هنا، اشنو اول حاجة كيبين لينا؟ كيبين لينا كيقلب هو راسو، كيقلب واش كاين شي index.php، كيبينوا لينا automatique. Par défaut la page d'accueil اللي كتكون في ال dossier، في chaque dossier اللي عندنا في htdocs، هي index.php. حتى حنا متفقين، ياك؟ الا فهمتوني قولوا لي فهمتها. Oui، فهمناك. Donc انا الا كانت عندي index في شي dossier من هاد les dossiers هادو، هي اللي كتبان بحال هكا، هي اللي بانت ليا. علاش؟ وهنا ما كتكتبش اصلا، كيعرفها هو بان راه هي l'accueil. Donc انا بالنسبة ليا ملي كندير index.php، هذه هي اللي غنخدم فيها. عندي هادشي اللي كيبان لكم هنايا، c'est de type، اشنا هي هذه؟ Formulaire اللي فيها des données غادي نحطهم، ياك؟ وعندي bouton اللي غادي نورك عليها، bouton اللي غنورك عليها de type submit هكذا. هاد ال HTML، هذا ال index، ملي كنقول لي انا كنعطيه le type ديالو هنايا méthode، ها هي méthode post، كنقول ليه، كنهضر معاه بحال هكذا، كنقول ليه الشريف، انت المهمة ديالك هي انك غير غادي تهز ليا des données، غادي بوستيوهم لك les utilisateurs، ياك؟ وكنقول ليه اش من données، بحال دابا هادي donnée de type texte، كنعطيه le type texte و le nom ديالها هو nom، هذا nom le type ديالو texte و le name ديال هاد ال input هذا هو name، هادي prénom، le nom ديالها prénom، هادي type radio، le nom ديالها Q1، ال value ديالها A، هادي le type ديالها est radio، le nom ديالها Q1. غيقولوا لي علاش هادي فيها Q1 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 Q1؟ باش يكون عندك داك le choix، ياك؟ ماشي حيت وركتي على ال bouton input radio الاول وبغيتي تورك على الثاني اللي ما كانش عندهم le même nom، غادي يوحلوا ليك، ما غيخدمش داكشي مزيان. Oui، اييه. والثانيه حيت la même question، les réponses ديالها هما هادوك، ماشي غندير كل هادشي اللي بغيت نقول حتى انايا. اشنو عندنا حنا مثلا في هاد ال question هادي كامل؟ فيها 4 types، 4 réponses، ياك؟ هاد les 4 réponses، وحده منهم هي اللي غادي يجاوب l'utilisateur، وهي اللي غتستوكا في la base de données. Donc انا اش كنقول؟ كنقول l'HTML ملي غادي sélectionner لك هاد السيد هذا، soit على A، soit على B، soit على C، soit على D، غادي تهز ليا la value ديال Q1. Donc la value ديال Q1 اش غادي تكون؟ غتكون soit A، soit B، soit C، soit D. Donc ملي غادي ندير l'appel على les données اللي كاينين في هاد ال input هادي Q1، راه soit غتكون A، soit تكون B، soit تكون C. مفهومه، ياك؟ Donc انا باقي كنهضر مع ال formulaire ديالي، ال méthode ديالها post، كنهضر معاها. Donc كنهضر مع HTML، كنقول ليه شوف، انا حليت واحد ال formulaire، ياك؟ ال méthode اللي كاينه post، فيها شحال من input؟ فيها 8 ديال les inputs، بلا ما نحسبوا هاد les 3 اللي ما مسيليكسيونيش. مسيليكسيوني وحده هنايا عندي مثلا هي A، في الاخرى مسيليكسيونيا B، الاخرى. Donc عندي 8 ديال les inputs. شكون هما 8 ديال les inputs؟ هما les محتاج نقاطعك. Oui خويا. بغيت نسولك واش ولا بد ديك value نديروها؟ هاد ال value. وعلى حساب. هاد ال value هادي اشنا هي؟ هي la valeur اللي غادي يهز معاه HTML وغادي يعطيها ال PHP وغتستوكا في la base de données. راه الا ما درتيش value هنايا، درتي خليتيها خاويه، ما غيتستوكا والو في la base de données. راه ماشي غادي تستوكا la réponse اللي كاينه هنايا في ال label. هاد ال label راه اللي كتبان لينا. واش فهمتوا les amis؟ لا، ولكن جواد. اخويا. كاينه واحد la méthode، وكاين واحد la méthode كنت قلت لك شحال هادي ديال مثلا بلا غدير دوك les listes non ordonnées، غدير OL ودير type او تحل la balise OL ودير حداها type قبل ما تسدها، type A majuscule، وتسد وتبدا تكتب LI ال réponse الاولى، LI ال réponse الثانيه، LI ال réponse الثالثه، وتجي في الاخر وتسد ثاني OL. فاش غتمشي تشوف غتلقى عندك A ال réponse الاولى، B ال réponse الثانيه، C ال réponse الثانيه، الثالثه، وغادا. ولكن وفاش كي راه كاينين بزاف اخويا ديال، كاينين بزاف ديال القضيات اللي نقدروا نديرو. غير هو دابا حنا راه كما قلت لك راه خدامين في داكشي اللي قال لينا ال prof. فهمتي؟ فهمتك. راه عطى الله ما كثير. دابا هذاك الشيء اللي قلتي انت عمر ça existe ياك، ولكن c'est des techniques اللي بنادم غادي يقدر يتعلم اليوم من بعد. من بعد. ملي تولي كتولي voilà، دابا خاص ديالك. mais دابا هنايا كيف قال vraiment هذاك الشيء simple ديال ها كيفاش دير QCM. هذيك القضيه ديال value اللي قال قبيله راه بحال شنو كديكلاري بعدا un objet، كتقول لها ودي هاد راه c'est type radio وراه السميه ديالو Q1 et la valeur ديالو سميها لي هادي، حقاش غادي نحتاج من بعد غنعيط ليها، غنبدا نقول ليه جيب لي la valeur ديال هاد الحاجه الفلانيه، donc ضروري خصك دير هذاك value. بصح. صافي، هذا الشيء بالضبط اللي بغينا حنايا. صافي، الا شفتوا ها انتم، شوف مثلا في ال input اللي فيها مثلا prénom، ها نفس القضيه، عطيتو le type texte، ال name ديال هاد l'input هو prénom، mais la value خليتها خاويه. علاش؟ انا ما بغيتش نلزم على ال HTML يبين لي واحد ال value اللي انايا c'est quoi le rôle ديال l'utilisateur فيها؟ ما الا عمرتها ما بقاش عنده rôle. انا باغي نخليه هو يكتبها، puisque انا مثلا كتبت بحال هذا الشكل، مثلا نقولوا كتبت عمر par exemple، كتبت عمر، par défaut HTML اشنو دار؟ شد هاد العمر هذا وحطه هنا في هاد ال value. Une fois انايا غادي نمشي وغادي نعيط على l'input le de type prénom، اشنو غيطلع ليا؟ بحال كنقول ليه جيب لي la value اللي فيك، اللي هاز انت، c'est عمر، اللي هي اللي غتستوكا في la base de données. صافي. Par contre اخويا جواد. هنايا في type radio انا كنعطيه les values. علاش؟ حيت انايا ملزم على عندنا les values. راه نقدر مثلا كاينين des، شوف، انا دابا كيف ما قلت لكم كنعطيكم داكشي اللي قال ال prof، غنزيدكم واحد شويه، ياك؟ اشنو هو الشويه اللي غادي نقدر نزيد دابا؟ في ال quatrième choix اشنو غادي نديرو؟ غادي نقولوا ليه مثلا غيدخلو هو، نقولوا مثلا هو اللي غيدخل هذاك الجواب، ياك؟ بحال هذا الشكل هذا. شوف، hop hop، فين هي actualiser input؟ غنحيدو ال label هكذا، sauvegarder، actualiser، ماشي type radio mais texte. Enregistrer, actualiser. انا خدام فين؟ QCM 3، oui، هنا QCM 3، voilà، هذا هو ال D. بلاتي غنرجع هذيك ال label هنايا، هادي غادي ندير هكذا. سمحوا لي، انا بغيت نوريكم هاد القضيه هادي باش S. Actualiser. Voilà. انا راه جات مقلوبه، mais راه نقدروا نقادوها بهذه الطريقه هذه، ال label هو الاول وال input موراها. C'est question ديال l'affichage، ياك؟ راه فهمتوني اش بغيت نقول لكم؟ Voilà. اه تمام. دابا انا بالنسبه لي هنا في question 1 حنا عطينا واحد ال question، soit غادي يختار A، soit يختار B، soit يختار C، soit autre. هو يكتب لينا ال autre، mais في الوقيته اللي غادي نقول لي انايا جيب لي Q1، اشنو غادي يجيب ليا؟ غيجيب ليا soit A الا كان اختار A، soit B الا اختار B، soit C الا اختار C، soit la valeur اللي كاينه هنا الا اختار D. فهمتوني؟ ولا وديك la valeur هو اللي غيكتبها. هو اللي غيكتبها. باش خلينا value خاوي. C'est bon، انا بغيتكم عيط تفهموا معايا. مزيان اخويا. تفهموا نقراو، حيت الا فهمنا نقراو راه غنعرفوا نكتبوا. راه اهم حاجه هي انك تقرا، وراه هادشي اللي باغينا هو مثلا مسيو بالا. راه الا لاحظتوا راه كاينين des شنسميو des ateliers اللي كيعطيك مثلا فيهم، يعطيك فيهم les données ويعطيك مكتوبين مقادين ناضي، ولكن باغيك انت ت modifier هذوك les données، ولكن ما غتقدرش ت modifier هم الا ما كنتيش عارف تقراهم اصلا مزيان. Donc حنا عندنا كما قلنا question 1، اشنو la سمينا ال input، سمينا Q1. غنمشيو لل question 2، فيها Q2 حتى هي فيها A B C. هنا هذا راه غير la question. هنا مثلا بغينا نبدلو ال question الاولى، غنسميوها 5 fois 4، ياك؟ Réponse ديالها غنديرو مثلا نقول ليه واش 10، واش 15، soit هادي وعافاك soit 15، نقولو مثلا هنايا soit 20. هادي غنرجعوها radio، la valeur est D اولا 25. المهم حنا درنا غير مثال، انا وريتكم كيفاش بدلت هاد ال question هادي. هانتوما تقدروا تبدلوا كاع les questions كاملين، ما ديوش على هاد ال question 3، راه شويه مفروحه، راه كاينين اللي عارفين علاش. شحال في جيبي مثلا، soit 20، 30، 40، انت ونظرك في les questions، هو ماشي شحال 30، 40 مليون ولا درهم؟ ها هذا السحر هذا، فهمتي؟ Question 4 حتى هي داكشي كيبان لكم غير simple. اشنو كيبان، اشنو خاصني واخ هنا واحد.